أحمد الله الذي قال في القرآن: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. وأصلي وأسلم على النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان بطلا قويا في حقل الكفاح وبعث معلما للإنسانية، وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا حضرة رئيس الاحتفال المؤخر وزملائي في الدروس والمستمعين، إني أشتاق إلى أن أخطب بين أيديكم حول موضوع الشيخ المحدث محمود حسن الديوبندي. إن الشيخ محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى كان نابغة الأنام، رائد النهضة العلمية والعملية والسياسية والأخلاقية في شبه القارة الهندية. كان الشيخ بطلا مكافحا لنصر الإسلام ومجاهدا متحمسا ومربيا وحيا جليلا، وفي مقدمة العلماء الغيار الذي عاشوا في القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين وجاهدوا لاسترداد مجد الإسلام والمسلمين. تولد الشيخ الملقب بشيخ الهند بمدينة بريلي سنة 68 و300 ألف من الهجرة. إن شيخ الهند قد تلقى العلوم الابتدائية ثم قرأ الحديث النبوي الشريف عن الإمام الكبير الشيخ محمد قاسم النانوتبي مؤسس دار العلوم بدوبن، ثم صار الشيخ الحديث في دار العلوم بدوبن ولم يزل يدرس فيها إلى 44 سنة. قد بذل الشيخ الهند جهوده المضنية في مهنة التدريس، وقد نبغ من تلامذته العارف الكبير العلامة الشغري التاربي والعلامة المحدث أنور شاه كشميري والعلامة الشبير أحمد عثماني والشيخ عبيد الله سندي والشيخ حسين أحمد مدني والعلامة مناجر حسن كياني والعلامة المجاهد منصور الأنصاري والعلامة المجاهد زفر العثماني والعلامة المفسر شبير عثماني، وعلى سيد آخر العلامة محمود حسن الديوبندي. كان منتظم في دوري المثالي وجهوده المضنية وتصحيحات الواعية لاستعادة مسجد تاريخ الإسلام والمسلمين. فهذا هو الرجل العظيم الذي كان بطلا قويا في حقل الكفاح وبعث المعلم والإنسانية. فهذا هو الرجل العظيم والبطل المجاهد الذي كافح الاستعمار وضب عن كيبان الإسلام في الهند، وقد فاقت عبقريته في هذا الحقل كافة أقراني وأترابي. كان رحمه الله تعالى يستلم غيظا على دسائس الإنجليز. كان دائما التعلم في أوضاع المسلمين، كثير الاهتمام بمطاردة الإنجليز، لا يعرف اللين والهوادة في أمر العوز، وقد كوّف جهودا جبارة في نفس روح الجهاد في كافة من انتمى إليه. هذا هو الرجل البارع الذي قاد العلماء والمستفيضين ناظر ضد الاستماع بغرض ابتغاء وجه الله الكريم. قد قام حكومة في بلدة كابول وبعث رجال الحكومة التركية أبناءه لمطاردة الإنجليز واستولى على الإسلام وتعليمه، وقام بخطته في غاية اللباقة السياسية والفتنة النادرة والذكاء التام، وهو يدرس علم الحديث ويشغل بمنصب الرئاسة ومشيخة الحديث في جامعة إسلامية كبيرة شهيرة وبدار علوم دوبن. ولتحقيق أهدافه الجليلة وغاياته الراقية حاول الاتصال بأعيان الحكومة التركية ورفاتها وأسرة ماشي مكة وسلمته للإنجليز، وهو يقضي أيام حياته في السجن كما كان يقضي في منزله. كان صابرا مستقيما محتسما كما احتسب المصلي له امتثال المسود الوادي الأعظم القائد رجل الإمام نعمان بن ثابت الشيخ أبي حنيفة. هكذا مضت 3 أيام، وعندما أطلق سراحه اشتغل بنفس تلك الوظيفة التي سجن بها. هذا هو الإمام الرباني، إمام الحرية والاستقلال، إمام تحرير بلاد الهند من براثن الإنجليز ورسائلهم ومكرهم وخداعهم. هذا هو الإمام الرباني الذي كان يعلم في المدرسة درس التوحيد ودرس السنن النبوية. هذا هو الإمام الرباني، هذا هو الرجل الذي كان أنموذج الجيل الأول الإسلامي الصحابة الكرام الذي كان شداد الكفار حماه بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أيها الإخوان، كونوا مثل آبائكم وأجدادكم تدخلوا جنة ربكم. والسلام عليكم ورحمة الله.